رودمان رشيد، 59 سنة، من مدينة الدار البيضاء. هذه 16 عام باش عندي داسيا لوغان. طوموبيل كنتحرك بها كل نهار في الخدمه، كتنفعني بزاف من اجتماع لاجتماع، من غرض لغرض، كنمشي للرياضه، كندي الدراري للمدرسه، كتخليني نبقى en contact مع صحابي ونتلاقاهم فين ما كانوا. بعض الخطرات كنمشي في الطوموبيل غير باش نسمع الموسيقى وبالي مرتاح. داسيا الاولى اللي خديت en 2008 كان خويا اللي نصحني بها. confort، consommation، ال coffre كبير. 16 عام دوزات عندي. داكشي علاش فاش قررت ناخذ لولدي الطوموبيل ما لقيت حسن من داسيا ديالي يطلق فيها يديه. اما انا خديت اللوغان جديده، plus moderne، plus confortable، design زوين، كاع les équipements اللي بغيتي كتلقاهم فيها. انا اصلي من الجنوب وديما كنهز وليداتي وكنمشيو نشوفوا العائله. الطريق طويلة وصعيبه، ولكن كنمشي بالسلامة وكنرجع بالسلامه. لوغان ما عمرها خلاتني en panne. ما خصهاش بزاف، غير كنحافظ عليها وكندير لها ال vidange في الوقت وفي la maison. كما كيقولوا، تهلا فيها تهلا فيك. ولكن لوغان الاولى ما فرطتش فيها لانني كنعتبرها فرد من افراد العائله. هادشي علاش في 12 سبتمبر من كل عام كنجمع العائلة وكنحتفلوا بعيد الميلاد ديالها، لانها عزيزه علينا كاملين. وهذا الشيء علاش داسيا.